صبحتوا بخير، لاباس عليكم؟ ما بديتش معكم ال vlog من الصباح، عاد فطرنا وطيبت انا الغداء، دايرة اللاطه في الفران عاد رديتها. الوالدة وماما صباح الخير. شكون اللي قال لك صباح الخير؟ انا بغيت نقول للبنات صباح الخير البنات، صباح الخير بنتي. ضحكتي، هادي راه 12، باقي عندك شي صباح؟ المهم صباح الخير، باقي الصباح. صبحي على البنات وقول لهم كي دايرين، كي صبحتي بعدا من العيد ميلاد ديال البارح؟ الحمد لله. عرفتي هذاك النوع اللي كيبقى يشطح ويدير داك ومني جيت للصلاة ويجلس. نضحك معاكم، لا ماما مسكينه كتغير تشطح. الله يخلي لكم والديكم. دوزنا نهار البارح واعر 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 بزاف، ويبان لكم غير من صوتي البنات، حيحنا شطحنا غوتنا زغرتنا. درنا البارح ما عرفتش شكون اللي جاني، شوفي ماما شكون قلت لكم. حيحنا مزيان وغادي ان شاء الله نخرجوا انا وماما في العشية. شكون ماما؟ رقم 12 قالت لي الفوق جارتي. قلت لكم غادي نتغداو ان شاء الله وغنمشيو انا وماما، غنمشيو لمروه، باغا نمشي لمروه ونمشيو لالسي وكيكي وفي العشية. واش نقدر نفلوغي لكم في المروة ولا هذا؟ المهم ما عرفتش واش ندي معايا الكاميرا ولا ما نديش. وهذا نخرجوا شوية لان ملي جات عندي ماما اجي الشعيبيه فين غادي؟ قلت لكم غادي عرفتي البنات راه كنبقى نشد في ماما بزاف. عز عليا نشد فيها. على فكرة على النهار اللي شديت فيك على فاش سميتو ماتوا بالضحك، النهار اللي كنتي كتبغي تقولي لهم فاش قلتي لي راه خليتيني بالجوع برك عليا من الفيديوهات. قلت لكم البنات غادي نخرجوا ان شاء الله انا وماما في العشية. راجلي عاد جا البارح من السفر، غادي ان شاء الله اليوم ادم عنده غير النهار كيقرا الاربعة، وغنخلي ليه الوليدات الى هدا الله. راكم عارفين ان العيالات اللي عندها الرجال والوليدات حزري اختي وبزري ولا بغيتو يشدوا منك واحد الساعة ولا ساعتين. المهم غادي نخليكم دابا، غنتغداو ان شاء الله ونمشيو ندورو شوية وانا والشايبيه، ياك الشايبيه ندورو شوية ان شاء الله. فين نمشيو انا وياك؟ ايوا فين ما داونا رجلينا غنمشيو كاع، ولا داونا الكوميساريه الله ينجينا منها. المهم يدينا القاعة. البنات يلا نخليكم هاد الساعة حتى نجي ان شاء الله، اولا فلوغيت غادي تشوفوا معايا، ما فلوغيتش تجيو تشوفوني شنو شريت، خليكم معايا. coucou بنات، الله دخلنا انا الوالدة بزاف بزاف وجدنا كاسكروط. هادشي غير شريتو ما نكذبش، يعني هادشي غير خديتو، الحلوة راه عندي والحرشه والقرص والبغرير كلشي شريتو معايا صافي. حطي ماما حطي، شوفي الوالدة حنا راه هنا بحال معانا الدريات، حنا ما عندناش القضية ديال لا قطعي خليت نحط ولا داكشي نو باستا ولا حنا عندنا الشعبي داكشي ما تخميش. البنات تنسالي ان شاء الله كاسكروط نوكل وليداتي، عاد جينا وغنوريكم المشتريات اللي شريت لوليداتي واللي شريت لراسي. البنات جيت نوريكم عاوتاني شنو خديت لوليداتي. هاد وبنات في LC Waikiki دايرين promotion زوينين ومدخلين nouvelle collection واعرة واعرة بزاف، بغيت نشاركها معكم اللي عندها الوليدات. هادي ensemble، هادي انا اللي ماريتها البنات، ماشي هي هكا. كيعطوك تقيشرات gratuits معاها، دايرينها promotion. ما عقلتش هذا الثمن ديالو بشحال، محيده ليه ال ticket وقيلا. المهم هذا promotion 69 درهم، كان كثر شحال كان 89. زويون هادو العمران، وهادو البسه الادم، حمقتني هاد اللبسه. هذه 109، وهاد السريويل حتى هو 109. زويونين البنات بالنسبة للوليدات هكا سخيخنين والثوب مقطن وزوين، كيعجبوني انا la marque ديال LC Waikiki الصراحة كيجيبوا، شوف فاش كنهضر يعني الثوب مقطن ما تخافوا كاع، بالعكس حويجات زويونين. واو عمران عمران بصحة كتقيس. ها ديالك، ديال ولدي. وانا حتى ما نسيتش راسي البنات. نوريكم. ماما مشيت لمروه وخديت oui ماما، خديت هاد القبيه هادي عجباتني. oui ماما يلا واخا، خليني نهضر مع البنات. شتي هاد les détails فيها عجبني، زويونه سخونة. خليها ماما، خليها صافي خليها. والقبيه هكا وسخيخنه الصراحة. ال prix ديالها 229، زويونه الصراحة، تستاهل الصراحة البنات والله العظيم. وطويلة بالنسبة هكا للبنات اللي دايرين الحجاب بحالي هكا، الفولار زوينة طويلة. وخديت عاوتاني، كانوا محمقيني هاد les bottes، خديتهم من مروه نيت، من la marque مروه. بعدا الصباط هذا ما بقيت عاقلة شحال، لكن نشوف لكم الثمن. الصباط ها هي 179، 179. هو هذا، حيت خديت غير جوج، خديت غير هاد القبيه وهاد سميتو 179. promotion زوينين البنات، عرفتي، ومن النوع اللي مقيطن. وعلاش خديتو انا من la marque مروه؟ حيت بانوا لي كاينين في السوق والقصاريات، وكنخاف يكونوا النوع اللي كيخناز ولا كعارفين هاد les bottes هكا، واخا كيكونوا سميتو كنخاف انا زعما يطلقوا الريحة ولا هذا. ما كنشري شي حاجة اللي de qualité باش كنتفادى هاد القضية هادي. ها هو الثمن واقيلا هنا مكتوب، انا ما شفتوش. 179 زويون. اللي مهتمة تمشي للمروه راه دايرين فيها nouvelle collection. المهم هادشي اللي شريت، وخليكم معايا. Coucou بنات، ان هاد ال vlog الصغير يكون يعجبكم. الصراحة اليوم عييت بزاف. عارفين بنادم كيكون خارج و كيجي كيبغي صافي كيبغي يجي ينعس. كنتمنى ان كل ال vlog عجبكم ونكون خفيفة على قلوبكم. شكرا بزاف للدعم ديالكم، شكرا les commentaires الزوينين اللي كتعطيوني، وهما الصراحة اللي كتحفزوني وتشجعوني بهم باش نحط كل نهار فيديو ونجتهد. واللي حاجة اللي عرفتها اكيد اكيد غادي نشاركها معكم، وما عمرني نبخل عليكم ولو بحاجة بسيطة اللي عرفتها كنوريها لكم. وكنتمنى البنات اللي عندها وليدات ولا باغات يعني تاخذ لهم الحويجات، كاينين nouvelle collection واعرة واعرة في LC Waikiki. انا مشيت لغير LC Waikiki اللي كاينه في مرجان ديال الدريسيه في كازا يعني، ومروه حتى هي كاينه تما. تقديت وجيت، هادشي اللي كاين. كنحمق عليكم، bisous كاملين ليكم، bye bye.